في كل شركه ناجحه في سبلاي تشين قوي، وفي كل سبلاي تشين قوي في بريكيورمنت بيبني النجاح من البدايه. انا خالد رمضان ودي سبلاي تشين بالعربي. دلوقتي هنتكلم عن السبلاير سورسنج. دلوقتي احنا بقينا متاكدين ان الشركه محتاجه سبلاير جديد، لكن السؤال الطبيعي جدا هو هنلاقي المورد فين؟ هل اكتب اسم المنتج ده على جوجل وابدا ان انا ابحث عنه؟ هل اسال حد اعرفه؟ هل اروح معرض من المعارض اللي بتتعمل يبقى فيها شركات كتير جدا بتعرض منتجاتها، ولا اكلم المورد الحالي؟ الحقيقه كل الطرق دي صح، لكن كل واحده ليها وقتها، وده اللي بنسميه السبلاير سورسنج. ببساطه السبلاير سورسنج هو عمليه البحث عن موردين محتملين يقدروا يوفروا المنتج او الخامه اللي الشركه محتاجاها. وخلي بالك في المرحله دي احنا لسه مش بنختار المورد، احنا بس بنعمل ماركت سيرفي او بنجمع اكبر عدد من الموردين المحتملين. يعني في المرحله دي احنا بنكون حاجه اسمها اللونج ليست، ودي مجرد قائمه بالموردين المحتملين. طيب ايه اشهر الطرق اللي الشركات بتجيب منها الموردين؟ اول طريقه هي الاكزيستنج سبلاير او الموردين الحاليين. يعني لو عندك مورد شغال معاه بالفعل ممكن يكون بيبيع منتجات انت مش عارفها، ودي بتحصل كتير جدا. هتلاقي شركه بتشتري منه ماده خام معينه، لكن لما تتكلم معاه تكتشف انه عنده مصنع تاني او شركه تابعه او شركه تانيه او بيورد منتجات اضافيه، وده بيختصر علينا وقت كتير جدا. تاني طريقة هي الجوجل سيرش او الانترنت سيرفنج او الانترنت سيرشنج، بمعنى ان انا باخد اسم المنتج او اسم الخامة وببتدي ان انا ادور عليها على الانترنت دي بتتباع فين. ومن اهم واحسن طرق السيرش دلوقتي هي جوجل سيرش. جوجل لحد النهارده من اقوى ادوات البروكيورمنت، لكن مش اي سيرش وخلاص. بدل ما تكتب مثلا بلاستيك سبلاير اكتب ميديكال جريد بي في سي تيوب مانيفاكتشرر يوروب. كل ما السيرش يبقى ادق كل ما النتائج هتبقى افضل. وطبعا جوجل ليه تيبس وتريكس في طرق السيرشنج بتسهل كتير جدا على اللي بيعمل سيرش على جوجل لو هو عارف الطريقه. ولو حابين ان احنا نتكلم على حاجه زي دي يا ريت تقولوا لي في التعليقات، وانا هنزل لكم فيديو او حلقه بتتكلم بس عن التيبس والتريكس بتاعت جوجل في السيرش. انا شخصيا موردين كتير من اللي بتعامل معاهم كان اول تعارف بينا عن طريق جوجل. ثالث طريقه معانا هي لينكد ان. انا عارف ان ناس كتير لسه بتتعامل مع لينكد ان على انه موقع توظيف، لكن بالنسبه للبريكيورمنت لينكد ان ده كنز، لانك ببساطه تقدر توصل لمدير المبيعات في شركه معينه او عند سبلاير معين انت عايز تتعامل معاه، تشوف الشركه، تشوف عدد موظفينها، تشوف العملاء بتوع الشركه دي او الكاستمرز هم هل بيشكروا في الشركه ولا لا، واحيانا كمان ممكن تشوف خطوط الانتاج. رابع حاجه معانا هي التريد شوز او المعارض. دي من افضل الاماكن اللي هتلاقي فيها موردين بكل سهوله، لان ببساطه كل معرض وبيبقى ليه صناعه معينه. يعني مثلا لو انت في مجال الاف ام سي جي او الصناعات الغذائيه ففي معرض بيتعمل اسمه فود افريكا. طيب لو انت في الفارماثوتيكال او في الميديكال ديفايسز في معرض بيتعمل اسمه فارماكونكس، في معرض بيتعمل اسمه ميديكا. طيب لو انت بتدور على شركه شحن في معارض بتتعمل لللوجيستكس. فالمعارض دي هي من افضل الاماكن اللي هتلاقي فيها مورد بسهوله جدا. وده ليه؟ لانك بتشوف المنتج بنفسك، والمورد بيبقى عرضه في المعرض في البوث اللي هو فيه او في مكان العرض اللي هو فيه، وهتقابل المورد وهتقارن ما بين اكتر من شركه في نفس اليوم. وده سبب ان شركات كبيره وشركات كتيره جدا تخصص ميزانيه كل سنه لحضور المعارض، لانه في بالنسبه للشركات فرص بيعيه كتير، وفي نفس الوقت هو فرص لعمل سبلاير لونج ليست. خامس طريقه معانا هي الاندستري كونتاكتس او المعارف. اوقات افضل سبلاير ممكن تشتغل معاه بيجي عن طريق ريكومنديشن او توصيه من حد انت عارفه، واحد من زمايلك اشتغل مع شركه قبل كده رشح لك المورد ده. لكن خلي بالك التوصيه او الريكومنديشن مش معناها اعتماد المورد ده، دي مجرد البدايه. سادس طريقه معانا وناس كتير بتحب تضمها للانترنت سيرفنج وهي البي تو بي بلاتفورمز. زي ايه؟ زي ميد ان تشاينا، زي علي بابا، زي جلوبال سورسز، زي يورو بيجز. ودي منصات بيتجمع عليها الاف الموردين، لكن هنا لازم تبقى حذر جدا. مش اي سبلاير موجود سبلاير مناسب، لازم تعمل فيريفيكيشن وتراجع كل البيانات. طيب دلوقتي احنا جمعنا حوالي 15 مورد، هل نبدا نبعت لهم كلهم ار اف كيو او ار اف بي او ار اف اي وهنشرحهم كلهم بعد كده ان شاء الله؟ الاجابه لا، لسه بدري جدا، لان في سؤال اهم: هل المورد ده مناسب لاستراتيجيه شركتي؟ ودي من اكتر الحاجات اللي ناس كتير ما بتاخدش بالها منها. في الفيديوهات او الكتب هتلاقي ناس كتير بتقول هات 3 موردين وابعت ار اف كيو، بس في الشركات الكبيره الموضوع مش بيتعمل بالشكل ده خالص، لان المورد المناسب لشركه ممكن يكون مش مناسب لشركه تانية خالص، والسبب هو استراتيجيه الشركه نفسها، وده اللي هنتكلم عليه في الجزء اللي جاي.